يلا اطفوا الشمعة انت ورزون. تعالوا يلا. يلا 1 2 3. ايوه. هي. أنا بكيت عشانه فيديو مفرح. في هذا الفيديو كانت نتائج الثانوية العامة لبناتي التوأم، وكل هاي الأجواء كانت كتير فرح، وأخويا جاب حلويات وكمان شفت في الفيديو البيت والسيارة كله راح. تقريبا صار لي مع البي بي سي حوالي 15 سنة أو أكثر. والله الحروب بتعرف أنت غزة منطقة يعني بؤرة صراع ومنطقة نزاع، وهذا الكلام يعني منذ أن بدأت عملي في الإعلام وأنا أغطي صراع وأغطي حروب. يعني أنا غطيت كل الحروب اللي يعني صارت في غزة. نعم، استفاق سكان قطاع غزة في صباح هذا اليوم على دوي. بدأت في الصباح الباكر تقريبا الساعة 6:15 أو 6:30 صباحا، فاعتقدت أنها مناورات تدريبية للفصائل. لكن بعد هيك يعني أنا استيقظت وطلعت على السطح عندي على سطح البيت، فشاهدت الصواريخ وهي بتطلع بحجم كبير، يعني في شيء مختلف يعني وغريب. فمجرد أنه يعني فهمنا أنه في عملية دخول من عناصر من حماس في إسرائيل، عرفنا أنه بلشنا نحلل أنه ردة الفعل حتكون غير مسبوقة. كانت يعني كأنه المعركة بدأت من جباليا، مربع كامل تم تدميره اللي هو الشارع أنا يعني انصدمت هيك. أنا كنت فيها. بعد 10 دقائق من مغادرة المكان انضرب المكان، تم قصفه بعدد من الصواريخ بشكل كان غريب ومهول. لو تأخرت شوية كان سيارتي أو أنا كان انحرقت أنا والسيارة في نفس المكان. كانت الحياة يعني ممتازة إلى درجة كبيرة رغم وجود الحصار. طبعا أنا انولدت في جباليا وكنت عايش في بيت العائلة الأسرة. مزرعتي في جباليا شرق جباليا أزرعها، يعني زرعت زيتون وزرعت حمضيات. بتعرف غزة مشهورة كتير في الحمضيات. أنا يعني كنت بخلص عملي ومباشرة أركب السيارة وناخذ شوية أغراض معنا وأشياء وأتوجه على المزرعة دايركت. كانت أجواء مريحة للنفسية. تحركت أنا والطاقم، يعني أنا وزميلي المصور محمود والمساعد هاني، كلنا طلعنا مع بعض من المكتب ورحنا على مجمع الشفاء. لو بدك الصراحة في البداية كنا بنفكر نعمل تقرير عن الوضع الطبي، لأنه بلشت يعني عملية الضغط على المنظومة الصحية تصير كبيرة، في كم هائل من عمليات الضرب والجرحى والإصابات والضحايا. فكان المشهد مروع يعني بصراحة. محمود كان بيصور
فدخل أحد أصدقائه المقربين. أنا بدي أصور صاحبه، هذا صاحبي يا زلمة. كان على السرير وكان ملامحه مش باينة، كان مليان غبار وسواد ووشه زي المحروق. يعني أنا يعني شاهدت كم جثث مش طبيعي. ما تحكي معه ولا كلمة ولا كلمة. حمد صور فظيعة. كان شعور غريب، وبتعرف يعني انت حسيت انه الخطر قرب عليك وعلى منطقتك وحارتك واصحابك، يعني حاسس انه هو طوفان. يعني شعرت بشعور غريب. أنا لما مسكت المنشور قاعد بقرا فيه، حسيت إن رسالة تهديد، يعني رسالة تهديد إلي شخصيا وللناس الموجودين، إنه حتقتلوا جميعا. يوم الجمعة هناك طلب إسرائيلي كما علمنا اليوم من عبر الأمم المتحدة، هي تطالب سكان كل شمال غزة بأن يهاجروا أو ينزحوا إلى جنوب القطاع، وهذا يعني أن عملية التهجير، هناك 1,000,000 فلسطيني على الأقل في هذه المنطقة، ومنهم عائلتي وأهلي. معدات المكتب أوفر لأي طالب. يا محمد كيف المعنويات؟ الحمد لله إن شاء الله خير. والله العائلات بيسألونا شو وضع الإخلاء، هل نخلي البيوت ولا لا، بس نحن شايفين نقول لهم إنه في إخلاء يصير إرباك أو خوف عند الناس، ننتظر يعني ساعات. كيف معنوياتك؟ إن شاء الله خير الحمد لله. أين صمدي؟ نحن نقوم بالهجرة بشكل جماعي بعشرات الآلاف من المواطنين من محافظة شمال غزة. الآن أنا بصحبة عائلتي، نحن ما يقرب من 15 فردا في هذه السيارة متوجهين إلى الجنوب. While Israeli airstrikes in the last 2 weeks have left much of northern Gaza in ruins. And Adnan El-Bursh has sent us this report from one end. هو شوف، احنا لما وصلنا خان يونس، وطبعا قعدت العيلة، صرت انا بشتغل، بعمل تغطية وبرجع بنام عندهم في الشقة مع بعض. برن علي اخويا، ما هو كان معي اخويا وعائلته وزوجتي واولادي. فالزلمة صاحب البيت اجا بلاغ تهديد من الجيش انه اخلي البيت بدنا نقصفه. حتى هذا في الجنوب، يعني تخيل احنا نزحنا على اساس انه هنا امان في خان يونس. الآن يعني أجلس مع عائلتي في العراء، نمنا طوال الليل، وحتى كنا نحاول النوم في هذا المكان. هذه هي ساحة جمعية الهلال الأحمر الفلسطيني في خان يونس. طبعا فوقك طيران، وأكيد سامعين صوت الزنانة، هذه اللي بيسموها الزنانة، اللي هي الطيارة الإسرائيلية الدرون، هذه طيارة المراقبة، هذه 24 ساعة في السماء، في سماء غزة، وبتعمل صوت ضجيج مزعج. بشكل شخصي مريت بظروف أصعب منها، بس اللي خلاها صعبة أنه العيلة معي.
في عاصفة قوية، رياح وشتاء الآن تضرب كل مناطق قطاع غزة، وهذا الحال يعني هذا المخيم اللي أنا موجود فيه في داخل مستشفى ناصر في خان يونس. Israel's bombardment of the Gaza Strip has continued. The UN says the most intensive yet. The Qatari news network Al Jazeera said the family of its correspondent was killed in a strike on a refugee camp in the Strip. أنا لما سمعت الخبر صار عندي حيرة، يعني هل هذا استهداف يعني مباشر لوائل ولا شو اللي عم بصير يعني ولا. وأنا يعني بعرفه من حوالي يمكن 20 سنة من بدايات عملي، يعني حتى احنا واحنا صحفيين كنا بنحضر له مداخلاته ونتابعه. يعني بالصدفة عيلته كانت في نفس المنطقة اللي عيلتي أنا فيها، في مخيم النصيرات. طبعا بحكي والمشاهد في مخيلتي. سألتني المذيعة كانت أعتقد رانيا العطار، احكي لي أنتم كصحفيين، يعني كأنها بتقول لي أنتم زي وائل، كيف حياتكم، كيف تتصرفوا؟ حيث أن عائلاتنا في كل لحظة تناشدنا بأن نوفر لها الأمن أو الأمان، ولكن بطبيعة الحال نحن لا نستطيع ذلك ولا نوفره حتى لأنفسنا. قبل قليل تحدثت لي ابنتي وقالت لي أنه لا يوجد خبز في المنزل الذي نتواجد فيه، هل لك يعني أن تحضر لنا بعض الخبز؟ ولكن بطبيعة الحال 2 من المخابز التي تتواجد في المخابز المنطقة التي عدنان آسفة، أنا لم يعني أرد أن أحرك هذه الشجون أو هذه المشاعر، ولكن يعني أشكرك على وجودك وعلى يعني التضحية. والله يعني هو موضوع وائل كثير أثر في أنا شخصيا، يعني استهداف للصحفيين. يعني صرت أقول إن أنا صحفي، أنا صحفي وكمان بنقل أخبار وعيلتي موجودة في انصارات. عدنان ايش وين راح نروح؟ الامر محير، مش عارفين وين نروح. هم بيقولوا نروح على رفح، بس رفح فيش فيها ولا مكان، في ملايين النازحين في الشوارع، الامور كل ما نبها بتزداد سوء وصعوبه. ايش بدنا نسوي؟ الله غالب. انه صار عندي خلط في الفكر، انه انا جزء من المعركه وعيلتي وين، شو عاملين، شو وضعهم، الحدث نفسه صحفيا كيف بدي اغطيه. انت بتعمل مؤسسه عملاقه، يعني شوف المعضله الكبيره، انه انت بدك تحافظ كمان على السياسه او الخط التحريري للقناه. فكان في تحدي امام انه اكون مهني ولا اكون انسان ولا اكون زي الناس، فمساله صعبه. اول مره بحس حالي يعني ضايع وتايه صراحة، شعور غريب. عائلتي اليوم موجودة في مخيم النصيرات وسط غزة، وأنا الآن موجود في خان يونس. اليوم بيحكوا لنا إنه في عملية حربية أو برية خطيرة في خان يونس، لازم تتوجهوا على رفح، يعني من نزوح إلى نزوح إلى نزوح. والله وحياة ربي إني ما أنا عارف إيش اليوم، أو أنا بفكر أرجع عندهم في انصارات وبطل اشتغل يعني بدنا نموت مع بعض. هو افضل انه نموت مع بعض بالتاكيد. بتحس انك فعلا مسلوب الاراده، وبتفكر انه في شيء بتحكم فيك من الخارج بمشيك على مزاجه، يعني كانه احنا حجاره شطرنج، يعني بوجهونا وين ما بدهم. احنا نزحنا ثاني مرة من خان يونس إلى رفح، وأنا عائلتي موجودة في مخيم النصيرات في الوسطى. وطبعا الجيش الإسرائيلي قام بتقطيع الطرق الرئيسية بين محافظة الوسطى وخان يونس. الآن زي ما انتم شايفين يمكن الطريق هذه غريبة، أول مرة أدخلها أنا وصديقي إسماعيل. كيف المعلومات إسماعيل؟ الحمد لله كويس. وين ابو محمد؟ كيف حالك؟ خلاص ابو محمد، سلامات، يعطيك العافيه. شو نصير فيك ابو محمد؟ رزان من الصبح تطلع غير. كيف حالك؟ يا رزول
رزان بدها تاخذ معاد. وطالع معاد قال لهم حطين الاغراض في الشنطه. كيف حالي؟ وتتركز بهذه الآونة في السنة الأخيرة. اسمع الآن هناك ما يشبه هو الآن حزام ناري. هاي جهاد، قولوا شيء عن النار. هاي الخيمة إلنا، هاي الخيمة بنقعد فيها لما بدنا نرفع مواد شيء. هاي بندخل على الخيمة من هان. هاي عدنان قاعد. خالد. طبعا الظروف كانت صعبة، ما فيش حمامات، ما فيش مية، ما فيش أكل، حتى وصلت لدرجة الأمور معنا إنه بطلنا ناكل، يعني كان يبقى موجود الأكل وما ناكلش عشان ما نفوتش الحمام. تخيل هاي الدرجة وصلت فينا المسألة. طيب الجوج نشتري لنا شوية الفليش. الجوج تعبان، بفكر في اكل بكره وكيف بدنا نسوي انا واخوك ابو مسلم. وقفنا اخوك رح نعمل لك بكره يا حبيب قلبي يا سمعه. العرايس على صوت على دين كيفك محمره مقمره مع التبل والبتنجان اللي غطي في بنغمس فيهم، والعرايس بنهرشهم. بالنسبة للكولا، الكولا اذا لقينا لك قصتين 15 12 بنجيب لك قصتين. طيب وبنعمل لا هذا التس هيك بدها تيجي. كان يجي الشباب محمود وهاني وجهاد واسماعيل وكل الموجودين، كنا نتشارك، كنا نولع النار، نجيب حطب نولع نار، واحد يعمل يجيب البندورة يقطعها، واحد يجيب الخبز، واحد يجهز السفرة، المكان اللي حنقعد فيه. فهي كانت تشعرنا انه والله في مشاركة وفي نوع من الألفة او الجو العائلي. قصف عنيف جدا الآن في المكان الذي نتواجد فيه، في مكان العمل في رفح. الآن غارات عنيفة جدا، سلسلة من الصواريخ سقطت على هذا المكان، لا أعرف ما هو بالضبط. الأرض اهتزت من أسفلنا من شدة هذه الضربات الصاروخية وهذا القصف العنيف. أنا طلعت بسرعة أشوف الوضع، لقيت ضاربين الإسرائيليين طوابع عليا، يعني الطابع تقريبا الخامس والرابع، لأن الناس والجثث من شدة الضربات طايرة من فوق ومرتطمة في الأرض على الأسفلت على الشارع. فيعني كان في جثامين أطفال ونساء وشباب. ليش صار معك؟ والله ما نعرف ولا حاجه. كان واحنا على البلد نجيب لنا شويه غدا نتغدى. الحمد لله. خليك قافعين عشان السقف ما يغرش. هو الثلاثاء 26 ديسمبر. أنا الآن في مقبرة في منطقة تل السلطان في رفح. يعني أنا أول مرة في حياتي أشاهد هذا المنظر. الآن يتم حفر قبر جماعي كبير. قد تم تسليم هذه الجثث من قبل الجيش الإسرائيلي للجانب الفلسطيني من معبر كرم أبو سالم. الآن تقوم السلطات المحلية هنا بدفن. أعتذر، هناك رائحة صعبة جدا وكريهة، وأيضا تقول السلطات أن هناك خشية من انبعاث أو انتشار بعض الأمراض والأوبئة نتيجة تحلل هذه الرفات وهذه الجثامين.
الجيش برضه نبش القبور اللي في داخل المستشفيات، وكان ياخذ جثث من المقابر ومن المستشفيات ياخذها على الجانب الإسرائيلي، بيعملها فحص، ما بعرف ليش يعني. أول مرة في حياتي شاهد هذا المنظر، هذه القساوة وهذه البشاعة. أصعب قرار لما وافقت إنه عائلتي تسافر بدوني. يعني احنا إدارة الشغل عندنا بعثت قائمة بأسمائنا، فالإسرائيليين وافقوا بس فقط على الأولاد. والله ما أنا عارف إيش شعوري، فرحان ولا زعلان. نسيب أولادنا عمال نخليهم يطلعوا لحالهم. ودعنا الأولاد والزوجات، وكنا لسه في خوف وخطر إنه خايفين إنه ما تدخل الزوجات لأنه ما في عليهم موافقة إسرائيلية أصلاً. لو قلبك يا لو قلبك لو قلبك يا أبو شاطر حبيبي. خلاص خليه يطلع عليك. انتظرنا ساعات، يعني ساعات طويلة، نستنى نشوف هل حيدخلوا كلهم ولا حيرجعوا، ولا إنه هلا إحنا صرنا منفصلين، يعني صاروا العيلة في ناحية وإحنا في ناحية. طبعا إحنا صرنا، يعني أنا صرت قلقان عليهم، فكانت هذه أصعب قرار أخذته. Today, the Al Jazeera correspondent buried his son Hamza, also a reporter, the latest of at least 75 local journalists to have been killed in Gaza. جانا خبر إنه تم قصف سيارة على أعتقد طريق بين خان يونس ورفح. رحنا نشوف يعني مين إيش الحدث، فدخل محمود في البداية، فبقول لي هذا حمزة. قلت له مين حمزة؟ قال لي حمزة ابن وائل، هذا ابن وائل الكبير، ابن وائل الدحدوح. فإسماعيل بقول لي والله لازم نخبر وائل، اتصل عليه بلغه. قلت له أنا أتصل على وائل؟ والله مستحيل، أنا خبر هذا صعب. يعني ضربة أولى لعيلته وضربة إله وبعدين ضربة لابنه، فمش ممكن واحد يتخيلها الصراحة. يعني كأنه البلد كلها محكوم عليها بالإعدام. محمود ايش بتحكي في اخر اللحظات اللي في غزه؟ ما عارف ايش اقول لك. يلا حبيبي وين كنت معانا؟ الآن يعني نحن نغادر مدينة رفح، يعني اللي عملنا فيها في آخر أيام التغطية لقطاع غزة، وهنا يعني تنتهي يعني آخر أيامنا في هذه المدينة وفي قطاع غزة. إلى هنا تتوقف التغطية الإخبارية بالنسبة لي في هذه الحرب. طريق السلام هات لي اياها، تبعت هذه. ما انت اعطيك الورق. وصلنا معبر رفح، الآن نحن في معبر رفح في الجانب الفلسطيني. بصراحة احنا مستقبلنا غامض حتى الآن، وفي ضبابية في المشهد بالنسبة لنا. يعني تاريخ غزة تحديدا منطقتي في الشمال، الناس صارت تاكل حشائش الأرض، بياكلوا الحشائش اللي بتطلع في الأرض، وطحنوا علف الحيوانات وطحنوا الشعير وأكلوه. وأنا قاعد هنا في فندق نظيف وباكل أكل، بقول لزوجتي هذا كأنه سم بينزل، أنا مش قادر آكل. ايش يا محمد؟ يلا يا محمود، استنى البوابة. انت بتصورني، المفروض تصورك. لولا انه الوضع خلانا نترك ما تركت، ويعز علينا فراغ غزة الصراحة. حياتي هذه مسقط رأسي. طبعا أنا خيار الأول والأخير غزة، ولازم أرجع لها يعني، فمتى سينتهي لا أحد يعرف.